السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس واموركم مهنيه. نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم كوثر للحلاقه والتجميل. كنت في شحال ما درتش فيديو parce que كانت عندي مشاكل مع ال portable تاعي. كان الاول اللي كنت ندير فيه les vidéos خسر لي وكنت واجهت مشاكل، ومن بعد درتني دايرة فيه واحد اخر ce qui fait على بها مانيش ندير les vidéos. كنت واحد لمدة اسبوع اسبوعين حابسه. مهم رجعت لكم ورجعت بقوة. نقول لكم مرحبا بكم. ولا تاني كاينه حاجة في التيك توك مانيش ندير les vidéos parce que بالك غادي نبدل هذاك ال compte تاعي ان شاء الله. كاش حاجة غادي نقول لكم هنا تلقوا même الانستا ومانيش غادي نبدله تاني، انستغرام تاني غادي نبدله. المهم في الفيديو القادم غادي نقول لكم بدلته وغادي نعطيكم compte جديد تروحوا تابونوا فيه وتطلعوه لي ان شاء الله باذن الله. الفيديو تاع اليوم غادي نعطيكم تاني toujours في الميلونجات تاع منا تاع العيد ان شاء الله. منا وانتي تجبدي ورقة وكتبي mélange اللي يعجبك حطيه ان شاء الله باذن الله. شوفي جبت لكم mélange شباب بزاف في البني، في البنيات عسليات كيما هكا يخرج لكم. بصح شواله اللي تطبقي شنقول مشيتي شعرك noir corbeau صبغته بالاسود وديريها تقولي ما خرجش عليا، ولا شعرك de nature اسود بزاف عنيد وتقولي لي ما خرجتش عليا. تبعي مليح واسمعي الهضرة اش غادي نقول لك اختي الكريمة. شوفي الا شعرك في البنيات، الا شعرك في les mèches قدم وهودولك، الا شعرك صبغتيه بنقول حنايا de nature كحل naturel، كحل naturel ماشي داك ال foncé، كحل normal عادي تانيك هذيك تخرج عليك هاد la couleur. الا كان شعرك في ال orange، هذيك شوية orange هكا ولا مخالط بال orange، تخرج عليك تاني هاد ال mélange. شوفوا هاد ال mélange شباب بزاف، وكنا تبعي خطوات شنقول لك يخرج لك شباب روعه. شواله غادي نعطيك astuce معاه تانيك. شوفي غادي يخرج لك في البني عسلي clair شوية شوية مايل لل orange، ماشي بزاف، حاجة خفيفة غير هكا en effet. شوفي الا بغيتي t'éviter داك ال orange هذيك نقول لك تزيدي معاها هذا مكان. شوفي غادي دير نصف من 47 ونصف من 46 اللي هو اشقر فاتح رملي مع اشقر جد فاتح رملي. 46 مع 47 الرقم العالمي تاعهم 8.38. هذا العالمي يعني لصحاب الخارج وكاع، ولا تبغي تقبضي هذا الرقم وتروحي، ولا تقبضي الاسم، اسم هذا مكان ولا هذا الرقم تبغي تبدلي في الاخرى une autre marque ولا ماشي لوغيات، دي تقبضي غير الاسم ولا تقبضي هذا ال numéro bon 8.31 9.31. نص من دي ونص من دي، قارورة ولا عبوة كاملة تاع l'oxydant 30 volumes ماشي 20 صحاب normal، واللي فيها الشيب 20 volumes. ça y est متفاهمين؟ لا بغيتيها تخرج لك t'éviter ال orange غادي تزيدي معاها هادي numéro، صبري دقيقه، ها هو numéro 3. غادي تزيدي معاها شتي الربع، نص تاع الربع غير شوية، نقولوا هنايا هاكا هاكا، نقولوا حنا 2 سنتيمتر هاكا كيما كتشوفوا هنايا هاكا، حدود 2 سنتيمتر هاكا. علاش؟ باش n'éviter la couleur هذيك ال orange. هذا ما كان ça y est تزيدي معاها غير 2 سنتيمتر من هاد الرقم 3 اللي هو châtain clair cendré. ça y est تخلطيهم كيما مداري، تخلطيهم بعدك باش ديري l'oxydant. كي ديري l'oxydant ديري في شعرك، قلنا اللي فيها الشيب تبدا من la racine normal ما عليهاش حرج، واللي ما فيهاش الشيب تبدا من تحت وتجي طالعه وتخلي 5 سنتي تخلي 2 سنتيمتر ولا عفوا 2 سنتيمتر الى 3 عند la racine باش t'appliquer ها باش ما تخرجلهاش orange. parce que علاه حنا عندنا الجذور يخرجوا بالخف parce que فيهم درجه الحرارة عالية، parce que راهم مقربين الجذور. هذه هي. bon كما قلت لك تخليها 30 دقيقة 45 دقيقة لا حرج عليك. تخرج لك بنيه، تخرج لك، شوفي تخرج لك في البنيات sûr et certain تخرج لك في البنيات، بصح كل وحده والدرجة. كي تخرج لها كلير تبعوا مليح، كي تخرج لها شوية بالك كي تخرج لها foncé على حساب الشعر تاعها، بصح المهم غادي تخرج في البنيات. كان هذا هو فيديو تاع اليوم. عليا غير نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه. اللي بغات تسقسيني هنا ما طاش انستغرام بلا ما تحط، حليت لكم واحد جديد وغادي نحل لكم تيك توك جديد تانيك. ما عليا غير نقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.